الى منطقة الكراده، حاليا احد يعني منتسب داخل السيارة قرب انتظار الاشارة من قبل هذا المنتسب اللي داخل السيارة، وراح نتوجه ان شاء الله وتتم العملية بحذافيرها وعلى اكمل وجه ان شاء الله. هاي واقفة يم السيارة حاليا، هسه هي واقفة يم السيارة. هذا القطبيه اللي شايفها تلاحظونها. عندهم واحد طفله صغيرة، عندهم طفله صغيرة، طفله صغيرة والله. يا بس سلمت على اركض اركض اركض. مشاهدينا، التعليق لكم، يعني شوف شوف هاي الطفلة اللي يعني تم بيعها من قبل هاي الامراة. يعني ما اعرف، انا حتى ما اعرف اعبر عن كلمات، يعني ما اعرف شو اقول. مشاهدينا، تم القاء القبض على هاي الامراة اللي باعت هذا الطفل باعته هذا ب 4 ملايين. راح نشوفكم تسجيلات المكالمات اللي وردت بين المصدر وبين هاي المرأة. راح نسمعكم اياها وراح تتاكدون حتى يعني بالتالي تعرفون مدى خطورة ما قامت به هاي المرأة. والله اني ماشي، يعني دبرت يعني تبي شوي بعد وجي. ايش قد؟ دبرت 3.5 من شوي بعد دبر 5 ايام وجي. عادي يا اخوي ابو كاظم، حتى لو ما عندك شيء 3.5 يبقى عليك نص. ماشي ان شاء الله خير. اي لا تضطر، اذا ما عندك عاد تجيب 3 ويبقى عليك مليون. ماشي، والطفلة جبتيها؟ اي ياسر. يلا ماشي. يلا حبيبي، لا ابو مع جواد. السلامة. بس ابو جواد. يعني اخوي شنو عمرك انا استاذ حاول تجيني الوقت لان الفلوس محتاجتني، مو شلون مكان بالقرار. ماشي الدنيا ان شاء الله قرب وقت. اي انا مو 3.5 ندبر لك 30 مليون. إيه، بس و5 مليون. وشو 3 منك ال 5 مليون؟ يعني بس خلينا نوصل، ماشي بس خلينا نوصل مكان الطيب. يلا قبل انت وين؟ اسكندرية هسه. ان شاء الله توصل بالسلامة. يلا مع السلامة. يلا قلب الله ياخذك. هاي ب 4 ملايين ضاعت، ب 4 ملايين القيم الانسانية اللي تبيع هيك طفله. هاي البنية منين لك؟ لحظة ما يخالف، هسه انا راح ارقيها. هاي البنية بنتك؟ متأكدة بنتك هي؟ زين هي بنتك، ليش بعتيها؟ سؤال. يعني ما عندك فلوس تبيعين بنتك؟ انا بس اسال السؤال. لا عندي مكان ساكنة فيه والله بالشارع ما بالطلعة. يخالف، بس مو هذا مو مبرر انك تبيعين بنتك والله هذا. العظيم أدري. بالشارع مكان ما عندنا فلوس. زين ما يخالف. وياي. تبيعيها يعني يطش قلبك تبيعين بنتك يعني؟ خليها يمك شوف هذا الكلام، بس والله مكان ما عندنا فيه بالقرار. وبعتيها يعني؟ زين شنو قيمة ال 4 ملايين؟ ايش راح تسوي بالاربع؟ انت مطلوبة؟ انت مطلوبة؟ لا مو مطلوبة ولا عم. لا، شو تسوي بالفلوس؟ عندها لا يعني عندها كل شيء منطانة. هي غير شرعية؟ لا بنتي. بنتك انت متزوجة؟ لا. انت من متزوجة؟ لا. يعني ابنية غير شرعية. انا اثنين متزوجة ومطلقة. متزوجة ومطلقة. يعني مو اشياء ابوها. نعم. ايه ابوها اوديك عليه هسه موجود بالسوق. نعم، موجود ابوها بالتوفي؟ زين انا اسال السؤال، يعني انت هاي ال 4 ملايين شو تسوين بيها؟ سؤال. ما اسوي بيها. عوفينا من الاعلام، عوفينا من كل شيء. والله ما عاوز. لا تشبه. القرآن ما عاوز فلوس، بس لا مكان ما عندها مستقرة بيوان. يعني هو شنو شافت هذا؟ شافت حيز هاي الطفلة، هي ما بيها يعني ما حيز عندها حلوة. عيشة، ما عندها عيشة، يعني انا يعني هي ولا انا ما عندي. متعيشة حليب، يعني هي قضية حليب تظل بيها اسبوع. وين يعطيني؟ أنت وين تشتغلين؟ وين تشتغلين؟ انا اشتغل كوب وبطلت. نعم. وما عندي حد اللي يعطيني ولا عندي حد اللي يعيشني بالشارع انا وياها. نعم. زين فقلت ليش لحقت قلبه وياي لا جنسية لا شيء فيه وقت قلت تكبر ومشيت الطريق هاي ما اقدر امشيها، قلت. بعد اخذها، حتى قلت له خذها والله خليها يمك. زين، هو من انت من راح تبيعيها لشخص، وين راح يوديها؟ يعني راح يربيها لو راح ايضا نفس المصير اللي راح يواجه فيه؟ صاحبته قالت مرته ما تخلص، صاحبته وديك عليها اعرف. قالت مرته ما تخلص، قلت اخويا خليها يمنا حتى لو بس اربيها. بس اكو معلومات قالوا لنا انه انت هاي مو اول طفله ضايعة. لا لا لا، امان الله، بس هاي بنيتي، مو بس هاي بنتي، والله العظيم.